الرحمن أن يتقدم إلى المنصة ويخطب أمام حضراتكم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان. الحمد لله الذي خلق النفس وسواها وألهمها فجورها وتقواها وجعل الفلاح لمن أصلحها وزكاها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، أزكى الناس نفسًا وأصفاهم قلبًا وأحكمهم عقلًا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. اتقوا عباد الله واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، يوم ينفخ في الصور ويبعث من في القبور ويظهر المستور، يوم تبلى السرائر وتكشف الزمائر ويتميز البر من الفاجر. واعلموا أن تقوى الله من الأمور التي تقرب العبد من الجنة وتبعده عن النار، ومن أفضل وسائل تزكية النفس وتكميلها. عباد الله، نفس الإيمان تتقلب بين الخير والشر. قال الله عز وجل: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها، وهي بطبيعتها تجنح إلى الغواية وتميل عن الهداية. قال الله تعالى: إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي، وهي بطبيعتها تجنح إلى الغواية وتميل عن الهداية. لذا فالحاجة إلى تعارض إصلاحها شديدة والعناية بأمرها أكيدة. قال الله تعالى: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. أيها الإخوة، التزكية هي تطهير النفس عن الميل إلى ما حرم الله تعالى به ورسوله صلى الله عليه وسلم، والانحياز إلى ما أمر الله تعالى به ورسوله. قال صلى الله عليه وسلم: ثلاث من فعلهن فقد طعم طعم الإيمان: من عبد الله وحده فإنه لا إله إلا الله، وأعطى زكاة ماله طيبة بها نفسه وزكى عن نفسه. فقال الرجل: ما تزكية المرء نفسه يا رسول الله؟ قال: يعلم أن الله معه حيثما كان. أيها الإخوة، وتزكية النفس من مقاصد قيادة الأنبياء والمرسلين. فهذا موسى عليه السلام يقول لفرعون: هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. وقال تعالى عن نبينا صلى الله عليه وسلم: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. وقال صلى الله عليه وسلم: يدعو الله تعالى بتزكية نفسه بدعائه الثمين: اللهم آت نفسي تقواها وزكاها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. أستغفر الله الذي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السعادة فيها ترك ما فيها. لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت يبنيها. فإن بناها بخير طاب مسكنه وإن بناها بشر خاب بانيها. أموالنا لذوي الميراث نجمعها ودورنا لخراب الدهر نبنيها. أين الملوك التي كانت مسلطنة حتى سقاها بكأس الموت ساقيها. المرء يبسطها والدهر يقبضها والنفس تنشرها والموت يطويها. هذا كان أخانا سيف الرحمن الذي كان يخطب أمام حضراتكم بأسلوبه البديع. وسط البرنامج pada pagi banana